علاش ما خص خاطر؟ ما يعرف كان يتاكلي في l'axe. قلت لي gardien بلبولي وعادل النفزي نجم يكون زاد على اليمين، نقاز على اليسار تاج به في l'axe. في l'axe وليد الهيشري. بالصحبه ذا فيك. بالصحبه. قلت لك احسن، قلت لك احسن مش وليد شبيه. لا لا، قلت لك بارك الله ملاعبي ملاعبي وليد. وليد باهي. تعمل لي فكرة تحضر فيا، تعمل لي في كاموس. وليد وشكون في l'axe؟ وليد و خالد سويسي. Pivot الاسعد الله يرحمه. الله يرحمه. الاسعد أربعة في الوسط. كما تحب أنت تشكيلتك أنت. اللي لعبوا معايا الأسعد، أسامة، وسام و الأسعد، أسامة، وسام، زيدهم وسط ال Club 2008 بعد. وسط ال Club و attaque l'Étoile هذوما اللي انت الاسعد وسام واسامة هذوما ثلاثة ناقصين ثلاثة مثلا انت وزوز اخرين. بغداد والرهفون. ايمن الرهيفي. تركبوا مع بعضكم الثلاثة؟ لا ما هي ما تجيش كيفاش؟ ياك وعاد انت غدرتني بيه. انا نحكم قل لي. صحيح. كانت هذه l'équipe type. L'équipe type. تك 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 تك. كيفاش؟ كان قلتهم لي من قبل خاطر كي تسالني في وسط l'émission في بالي قلت لي تتبع في l'émission تاع. اي هي حلاوتها راهو مش.